يلا نظفي نظفي. عفي عليك عفي عليك. اوكي خلنا اراويكم شلون نفتحها عشان نطلع الوسخ كامل. براويكم عشان تصدقون ان هي تنظف عدل. لحظة شوي. اوكي شوفوا شلت الكفر. الحين هاي في شي نفس الفلتر لازم نشيله. شوفوا وسخ، شعرات شو اسمه قطوة بعد صادتها، كامل كلينكس شعر هني بعد كامل تنظفونه. شوفوا اللي بياخذها الصراحة عليكم بالعافية. وايد أحب الأشياء المفيدة اللي تساعد المرأة تعيش حياة طبيعية بدون ما تكرف وايد. أوردي إحنا وايد نتعب، أوردي خاصة الأمهات، عيال، شغل، يعني أي شي كذي وايد ممكن ينفعكم وايد.